اهلا وسهلا ومرحبا. هاي البولو اللي يجمع اللي كانوا عيطوا على البولو، وهاي هذه ذاك نروحوا له. وراها اروح يا اروح هات. اودي وراها القلب يا طفله، اودي وراها لي انا صورك هذا انا صورك. ايه هذا خوينا راه عنده نيسان، قال لك راني نبيع فيها. شحال تبيع فيها؟ 205. 205 ملايين. اي مليحة، قال لكم راني نبيع فيها 205 ملايين. اللي يعرف النيسان يعيط له عليها، واللي ما يعرفش النيسان الله يعرف. هات 0 0776 0776 10 20 10 20 96 96. هاي يفتح لي capot، الله يفتح عليك. ال peinture واش فيه؟ فيها panneau lumineux، فيها ال panneau من هي هذا نتاع l'arrière هذه. والبولو ذاك روحوا ليه ما تقلقوش، اللي حاب يروح للفيديو على البولو من دقيقة ولهي روحوا للبولو. هو دير طول فوق ذاك، دير تاع نتاع هذيك هاك طول حد موتور وباطا suspension كلش مريقل. هذا راه sans turbo، هذا sans turbo japonais. الموتور قال لكم مش مخلط كاع تينا japonais d'origine. الاخر ليه راه ما فيهاش شنو نتاع من هنا radiateur chauffage، الشوفاج ما كانش. هاي عيطوا ليه بيعوا تبدل ولا تبيع برك؟ نبيعوا نبدل ياكم. هاي نبيعوا نبدل بدل باكس ولا كيف؟ ايه هسه مول الاكس راه وجدنا جبنا الاكس تاعك، خلينا نبدل بالاكس. إيه. وراه حمزة هات لي رقم هاتف 06 56 54 60 26. هاي هذه راه واش فيها سبيغه؟ فيها les retouches هو فيها. لا لا تبع معايا بالنقطة باه اللي يشقى طول عليها. 125 البيع تاعه. فيها اللال هذا، فيها لا والنص باب تاع شيفور ولا اللي قدام، ولا اللي قدامي capot و capot و raccord في هنا في السطحه. والسطحه مسبوقة منك كي ضربت في الليل تسبقت شوية في السطحه صح. هذه البولو 125 البيع تاعها. قال لك الموتور زين، الموتور قال لكم خيرة ربي اللهم صل على الحبيب. هذا حديث وداير لها toit panoramique، هذا راه panoramique d'origine تاع القوري، هذا راه خادمينه ليه. ايه راني جاي. هذا تاع القوري d'origine خدمته القوري. هنا عندنا واحد l'usine يخدم قلب panoramique يسموه دحمان، دحمان الطولي. لقب طول جاب له تاع PVC هذيك المحي ذا جاب له تاع PVC هذيك وداير له يا المحي يجيب لك طيارة ان شاء الله. موتور قال لك زين، ميكانيك زين. جماعة الخير اللي مهتم بالامر بهذه السيارة يشتري لها toit، يشتري لها toit من الزجار، يحط لها toit تعود تفتح، الامور الاخرى كاع زينة. البيع تاع 125. الميكانيك قال لك ما تصرفش الفراك. السبيقه كاع الناس راكبه في السبيقه، واللي مش حابب يركب السبيقه يروح لجيلي. هاي صاروا زين، بولو suspension ثاني زينة، tirage خيرات ربي. هذه هي اللي مهتم بالامر يعيط. هاي اللي مهتم بالامر يعيط صح. روحوا لل soixante-quatre تاع خوينا هذه راه جابها هنا. عطيت لي رقم هاتف مول ال soixante-quatre وراه 0 076 71 14 50 50. هذه راه عاد خوينا قال لك نبيع ونبدل ولا نبيع برك. هذه قال لكم نبيع. افتح capot، افتح capot ريش وراه جاية complet ذاك جات complet يا ابني. راه جا ال matériel من هنا. يا خي الكربي زينة نظيف، زينة ميكانيك قرعه 2024. قال لك كلش الله يبارك. لا لا الداخل هنا نتاع موس يعني مروزين كذا دقدقه زينة. يا زينة زينة. هاي هاي رقم الهاتف تاع عطيتو ليا. هاي كاينه complet هذه 2006 ذاك نروحوا ليه. مال ايه تصورها بيضاء. هذا هو عنده هذه ذاك من بعد صورها 2006 وعنده البيضاء ذاك من بعد صورها مع بعضها. واش جبت لي ذيك الخضرة الزينة ذيك اللي نشتي هذيك روح. هذا هو اللي قلت، هذا اللي قلت. السلام عليكم ربي يحفظكم ان شاء الله.